جملة قالها البارح نور الدين البحيري، القيادي البارز في حزب حركة النهضة، في تسجيل فيديو نزلت على صفحتهم الرسمية، دعا أنصاره أو أتباعه للنزول للشارع يوم 14 جانفي، وقال بالحرف الواحد: فرض عين النزول للشارع. شنو يقصد بها؟ يعني نحن جربناهم تو بعد الثورة الكل، وانا شفناهم شنو اللي صار في البلاد، خربوها، ونشوف في السرق وفي النهبان وفي الفساد في المجتمع التونسي، والبلاد هي دخلت في حيط. ان شاء الله ربي يقدر الخير، ويقول الشعب التونسي يمشي يخدم على روحه ويسيب عليه من الامور هذه تاع الاحزاب وتاع كل شيء. يبدا قاعد في الدار، يجيه تليفون، يطلع يجري يعتصم. تعتصم علاش؟ نحب نفهم، تكسر وتشعل عليه؟ هو راه اللي خاسر، وماهوش تو الدولة نتاعنا نحن، نتاع الشعب، ماهوش تاع الاحزاب ولا السياسيين. هما السراق كانوا لبرا وجابوهم لتونس باش ينهبون. والله العظيم اقسم بالله لهم دعوه الشعب، نحن 12 مليون نعملوا كما الاستسقاء في نهار واحد كلنا مع بعضنا نتنادبوا ونندبوا، معناها هكا بالضبط، هكا نعملوا هكا، شو هكا ندبهم. الله لا يربحكم واللي يخلص لكم وحله يا ربي، حني يراهم كما يقولوا فيها في الدنيا وفي الاخرة في النار. والله لا يربحهم، بطبيعتهم باش يربحوا، باش شنو في الدنيا، باش يعيشوا في الدنيا. ان شاء الله قدام ربي هانم بطبيعتهم، واخرتها ما جلطة ودم وسكر، وربي يقدر الخير وكهو.